وينك حبيبتي يا ام سامي؟ وينك يا مرة؟ ابا ملابسي كلها صار صوف غنم. تعبت، الله يتعبك يا رجال، خليتني ادخل بالامور اللي كنت شاردة منها طول حياتي. خير ان شاء الله. خليني ابدا براس الحنش كان راس ابو سامي. هسه احط خيط الثوب وبعدين احط الشعر. شنو هالريحة الخايسة؟ وين القماش اللي كان فيه الشعر؟ اها، هاي الشعر واقعة هنا. ليش شعر بني؟ شعر ابو سامي اسود. يلا ما عليهم، خلي هسه اجهزها، المهم النتيجة. بسم الله. حجي مجي هيا ترجي فوفا لوفا جيبي سوفا زربي مربي جبتي حبي بومي لوبي سحري جوبي. يلا ام سامي شنو صار الاكل؟ متت من الجوع، تعالي والله. سويت لك أكلة اللي طول عمرك ما أكل منها، وإذا بقيتها ما تنساني الموت أبد. يا سلام، شنو هاي الأكلة؟ هاي شوربة؟ إيه، خوش أكلة، الحمد لله. ما أدري ليش راسي يدور. آخ، ليش بطني يعورني؟ ما أدري، يمكن من التعب. والله حالتي تعبانة هواية. ايش صاير؟ ليش تصيح مثل الخروف؟ عيب عليك، ما تخجل يا ابو سامي؟ صاير طفل يا رجال، 50 سنة عمرك، استحي. يا صار بيك؟ ليش صرت خوف؟ يا الله، شنو سويتي لي يا ام فريال؟ شنو حطيتي لي؟ شنو صار بيا؟ الله يلعنك يا ام فريال.